شكلي عم عيش شيء خارق للعادة. بس بعتقد انه عامل له شيء عملي بالحرب. رح سلمك لهون نشوف اذا انت بتعرف تركض يا شاطر. شو يا رامبو؟ اللي عشت الحرب الأهلية كنت تعرفهم كل هالأشياء؟ من السما تاني أيام العيد الساعة 10 المساء على LBC.